معكم يا جماعة بهالفيديو. في ناس يحكي انه هذا الاشي سحر، وفي ناس بيحكي انه في شخص داخل جوا وبيعمل لا تنسوا like وتعليق وحركة. انتوا شو رايكم؟ انا والله مش عارف. هذا الحساب اللي انا ايش رايكم يا جماعة بهالفيديو؟ في ناس يحكي انه هذا الاشي سحر، وفي ناس بيحكي انه في شخص داخل جوا وبيعمل هاي الحركة. انتوا شو رايكم؟ انا والله مش عارف. ايش رايكم يا جماعة بهالفيديو؟ في ناس يحكي انه هذا الاشي سحر.